مرحبا بكم مشاهدي القناة من جديد. كما قلت في البداية، الجولة 29 للرابطة المحترفة الأولى. أتكلم على مباريات غدا التي ستكون بملعب 8 ماي 45. وفاق سطيف سيستقبل فريق مولودية الجزائر. المولودية صاحبة اللقب الذي حسمته كما قلت في مباراتها الأخيرة ضد مستقبل الويسات، بطلة للجزائر للمرة الثالثة على التوالي والعاشرة في تاريخ فريق مولودية الجزائر. يواجه وفاق سطيف بملعب 8 ماي 45. وفاق سطيف كما يعلم الجميع فاز في مباراته الأخيرة ضد فريق شباب الوزداد 3-1 بملعب 8 ماي 45، وضمن بنسبة كبيرة البقاء أو رسميا البقاء في القسم الأول. ولكن وفاق سطيف لم يكن أبدا في هذه الوضعية. وفاق سطيف الذي ينافس على الألقاب المحلية وحتى القارية أصبح يتخبط في السنوات الأخيرة في المشاكل وكذلك تذبذب في النتائج، نتائج فريق الكحلة والبيضة المعروفة بنتائجها وكذلك بإنجازاتها المحلية والقارية. وفاق سطيف يستقبل المولودية بملعب 8 ماي 45، مباراة كلاسيكية، مباراة تاريخية. المواسم الماضية من حيث الإثارة وكذلك من حيث الوضعية كل فريق. المولودية ضمنت اللقب، ووفاق سطيف يحاول الانتصار على مولودية الجزائر من أجل كما قلت من أجل التنافس المباشر بين الفريقين. مولودية الجزائر ستدخل هذه المقابلة ويتبقى لها مباراة أخيرة ضد أولمبي شلف في الجولة 30، الجولة الأخيرة بملعب الدويرة. هنالك سيكون الاحتفال بالبطولة رقم 10 في تاريخ مولودية الجزائر. المباراة ستكون منقولة على الويب ابتداء من الساعة 9 أو 6 إلا الربع على التلفزيون الجزائري، على موقع التلفزيون الجزائري الويب، وتكون منقولة على كما قلت على الموقع. وكذلك تكون ابتداء من الساعة 6 إلا الربع بين الفريقين، بين وفاق سطيف وكذلك مولودية الجزائر.